بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا كريم يا ملك يا قدوس يا مؤمن يا عزيز يا جبار يا خالق يا مصور يا باقي يا وهاب يا معيد يا مجيد يا عظيم يا شكور يا شهيد يا حنان يا باعث يا مميت يا غفار يا قهار يا مشكور يا جمال يا رازق يا سميع يا فعال يا قاضي يا قاهر يا حاكم يا عاصم يا مغني يا غني يا كافي يا شافي يا مرتجى يا مجير يا فتاح يا مرتاح يا سيدي يا قريب يا مؤنس يا جليل يا بصير يا معبود يا قدير يا كبير يا علي يا حليم يا عليم يا معطي يا نافع يا حسيب يا لطيف يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا كريم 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 يا كريم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى. افعل بي كذا وكذا يا الله يا رحمن يا كريم يا ملك يا قدوس يا مؤمن يا عزيز يا جبار يا خالق يا مصور يا باقي يا وهاب يا معيد يا مجيد يا عظيم يا شكور يا شهيد يا حنان يا باعث يا مميت يا غفار يا قهار يا مشكور يا جمال يا رازق يا سميع يا فعال يا قاضي يا قاهر يا حاكم يا عاصم يا مغني يا غني يا كافي يا شافي يا مرتجى يا مجير يا فتاح يا مرتاح يا سيدي يا قريب يا مؤنس يا جليل يا بصير يا معبود يا قدير يا كبير يا علي يا حليم يا عليم يا معطي يا نافع يا حسيب يا لطيف يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
الله الذي لا إله إلا هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا كريم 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 ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا